والمارشي الجيريان 8.5. اما مارشي انجلي 92% زاد، معناتها براتيكمون لو دوبل. رغم اللي 2015 نتفكروا قداش ماتوا مساكن على الشط، ولا المشكله تاع باردو زاد، ونفكروا توماس كوك اللي في فلس 2019 هذا الكل باش يتبدل في 2020. نحكيو على افريقيا تو سويت في ديكود ليكو. ديكود ليكو، لو ديكودور دو ليكونومي. أنيس الجزيري أمين عام مجلس الأعمال التونسي الأفريقي، مرحبا بك. مرحبا بكم ريم اسماء منالي توت ليكيب دو اكسبريس اف ام، وعيدكم مبروك وسنين دايما. يعيشك كل عام وانتم بخير. اسكندر يزولي عمل لي انتروداكسيون قاعد يحكي على كان يحكي على الجزائر من بكري ويحكي على السياحه بشكل عام، لكن اليوم باش نحكيو على القاره الافريقيه معك انيس اجمالا، وبالتحديد باش نحكيو على الملف الليبي، لانه ماذا بينا نعرفوا الوضعيه اليوم في ليبيا شنو تنجم تكون النتائج نتاعها على تونس من الناحيه الاقتصاديه. تعرفوا للاسف الوضع في ليبيا زاد تأزم الايامات الاخرانيه، معناتها حرب اهليه بتم معنى الكلمه، وبتدخل معناتها اجنبي من الجهه الغربيه ومن الجهه الشرقيه، وزيد اللي اثر اكثر هو الكوفيد 19 هذا اللي زاد سكر الحدود البريه. وبتسكير الحدود البريه تعرفوا مبادلات تونس الاكثر مع ليبيا تصير عن طريق البر. للاسف ملي تسكرت الحدود البريه زاد المصرف الليبي المركزي يعني البنك سنترال نتاع ليبيا هبطت مقرر تعلن فيه رفض استلام اي مستندات تكون بضائعها مورده عن طريق المنافذ البريه، وتقبل كان لي زانكوتير معناتها المستندات اللي هما عن طريق الماريتيم في البريود هذه، بيسك معناتها ما يحبوش يدخلوا عباد وكذا ومارشانديز انسي دو سويت. اللي صار انه تونس كان ذكرتوا انتم هبط وزير التجاره للصفاقس، واحنا بيدنا طلبنا ان يكون عندنا خط معناتها ماريتيم ما بين تونس وليبيا خصوصا على الصفاقس معناتها طرابلس، واستبشرنا بالخير على اساس حلوا معناتها في ديبي افريل ليني ماريتيم معناتها ما بين الصفاقس وطرابلس، وقع معناتها وزير التجاره هو اللي مشى باش افتتح الليني هذه. ما رانا الا من بعد 2 ولا 3 معناتها الي روتور يقع معناتها طلعوا تين كومباني بريفي والارماتور كب عليهم يباري اون افونس وهما نيتي با معناتها ديسبوزي دو دوني اون افونس. فينالمون المفيد حتى لو كوتي ماريتيم ما عادش نجموا اليوم ما فماش حتى بطو تونسي يمشي طرابلس باش يليفري السلعه التونسيه، وهذا مشكل بصراحه كبير ياسر. ومن المنبر هذا نطلبوا من الحكومه التونسيه من وزاره النقل، راهو الكومباني تونيزيان دو نافيغاسيون معناتها ما عندهاش معناتها ضغط كبير ياسر هالايامات هذه، يا اخي على الاقل راه عملوا لنا خط تونسي ما بين صفاقس وطرابلس باش تنجم معناتها السلع التونسيه نجموا نصدروا الى ان يقع حل المنفذ البري ويقع التراجع عن هالمقرر هذا نتاع المصرف الليبي المركزي اون فوا معناتها الكوفيد 19 تحت والوباء يتيح معناتها سواء في تونس ولا في ليبيا. اجمالا انيس، لكن نرجع على المبادلات التجاريه التونسيه الليبيه وتاثير الازمه منذ انطلاقها، لانه كان فما مراحل حتى في الازمه في حد ذاتها الى حد الان، كيفاش نجم نقيمها معناتها اليوم بالارقام؟ شنو اللي عندنا بالضبط؟ والله ارقام مخيفه. احنا كنا في 2010 اكثر مبادلات تونسيه معناتها في حدود 1.4 مليار دولار، معناتها اكثر شويه من 2 مليار دينار مبادلات. اليوم للاسف في 2019 ديجا هبطنا للشطر، معناتها اوني 0.7 مليار دولار ابري 1.1 مليار دولار. معناتها احنا مبادلاتنا مع ليبيا ديجا ما بين 2010 و 2019 تقسمت على 2 50%. زيد 2020 il faut s'attendre au pire aussi، معناتها ممكن احنا 0.7 مليار دولار ممكن مش ترسينا نهبطوا ل 0.3 0.4 مليار دولار. هذا في اون تيرم دو مبادلات. فما معطى مهم جدا هو التشغيل. تعرف في 2010 كانوا ما يقارب 150 ألف تونسي يخدموا على الاراضي الليبيه، اليوم معناتها يتعدوا بالمئات باش نقول، معناتها كان خلات 1000 ولا 2000 تونسي فقط ماكسيموم في ليبيا، وهذا معناتها زاد عنده تاثير كبير ياسر على البطاله في تونس. وتعرفوا 150 ألف تونسي يعني ما يقارب 150 ألف عائله كانت تاكل، فما يعملوا
عملوا دي فيرمون منسويل كانوا يعملوا بريسك تاع 60 مليون دولار لعائلاتهم. الحق معناتها منذ 10 سنوات الامور مع ليبيا معناتها دهرت بسيفه كبيره ياسر، زاد كملت عليها معناتها توا في اخيرا الحرب الاهليه هذه وتدخل القوى الاجنبيه، وتونس زاد في الجانب الدبلوماسي والجانب السياسي بكل صراحه. هذه سياسه تونس بعدم التدخل وعدم الانحياز لاي طرف. اوكي متفقين، لكن يا اخوي فو زاد معناتها بوليتيك بلو برو اكتيف يا اخوي. فما ناس توا على الارض تضرب على مصالحها، ونحب ولا نكره راهو اللي قاعدين توا يدخلوا في شأن الليبي. الكل حرب مصالح وحرب نفوذ وحرب لاستغلال خيرات ليبيا والتقية والبترولية. شو معناتها انيس كي تقول سياسه ان بوليتيك برو اكتيف؟ معناتها المقصود انت تشوف لي لازم نصطفوا في صف معين باش على الاقل نحكي معاك من الجانب الاقتصادي، لانه تحكي دبلوماسيا مش ياثر مباشره على الجانب الاقتصادي. صحيح فما حكومه الوفاق الوطني والعالم الكل واختاونا من الايديولوجيا هذه حطمت البلاد. هذه الايديولوجيا احنا يفو كونجير نوتر انتيري. شنو الانتيري دو لا تونيزي اليوم احنا تعاملاتنا اغلبيتها مع المنطقه الغربيه هيك ولا لا؟ معناتها مصر هي اللي تخدم اكثر حتى من قبل معناتها مع المنطقه الشرقيه. يا اخي ما دام تونس تخدم اكثر مع المنطقه الغربيه وتعمل لازم يكون عندنا معناتها دبلوماسيه سياسيه واقتصاديه بلو برو اكتيف فيزافي دو لا زون ويست. معناتها يفو ترونشي لانه زاد انت لازم تدافع على مصالح تونسيه. مش معقول انت اليوم كانت السلع التونسيه في المغازات في ليبيا في طرابلس تقع 70-80% من السلع التونسيه اغرو اليمونتير. امشي اليوم شوف انت المساحات غادي 70% موجوده سلع تركيه. هذا معقول؟ وانت حكيت على السلع التركيه. انا باش نهزك هذا يفرح برشا ناس في تونس. انا هذا باش نهزك ملف اخر اللي هو اعاده بناء الدوله، اللي لا ريكونستركسيون تاع الدوله، اعاده البناء، واللي هي سوق كبيره يظهر لي اليوم نجم نقول اللي كلاتها تركيا بشكل ذكي برشا دايوغ بين ظفرين وايطاليا. كيف انيس تونس اين من كل هذا؟ هي كما قلنا حرب مصالح وحرب نفوذ. واللي مش يربح الحرب بكل صراحه معناتها اللي مش يربح الحرب هو اللي مش يكون عنده النفوذ اكثر ومصالحه اكثر مش تمشي. كان من الجانب التو تقسمت، هي كان الجانب الغربي اللي مش يربح سيتادير تركيا امريكا وايطاليا سي او كي فون افوار لو غرو لو. كان الجانب الشرقي يعني مصر والامارات والسعوديه وفرنسا سي او كي فون افوار لو غرو لو. فوالا معناتها وراو الله يستر ليبيا بكل صراحه من انها اخيرا يقع انها تتقسم في اثنين، وهذه اكبر مصيبه لتونس. واضح. ختاما نختم معك انيس. الحقيقه ما نجمش نحكيش فيه الموضوع لانه جلب انتباهي برشا او تصنيف تونس في التوب 5 دي بيي لي بلوز انتيغري en matière d'infrastructure et de production من قبل الباد. نحكيو بيان سور على لي بيرفورمانس افريكان. دونك الى اي مدى الكلام هذايا منطقي وخاصه ايجابي؟ والله اسمع، انا بالنسبه للانتجراسيون دو ليكونومي تونيزيان اون افريك معناتها جو سوي با داكور بصراحه. تعرف المبادلات نتاع تونس مع الافريك سوبساريان قداش 0.5 مليار دولار. فهمت ولا لا؟ اش من انتجراسيون ايكونوميك؟ من علاش؟ كيفاش يفسر؟ trop loin par rapport aux échanges de la Tunisie vis-à-vis de l'Afrique en général et de l'Afrique subsaharienne surtout. وعندنا خدمه كبيره ياسر لازمنا نخدمها باش فهمتي ولا لا نجموا on peut doubler et tripler notre échange et on en a parlé 10 000 fois et je profite de cette occasion بربي تعملوا مزيه لانه تكلمت معكم كان ذكرته في ديبي مارس وقت اللي تحت الاتفاقيه التبادل الحر الكونتيننتال زون زليكا وتعديت تو 3 شهور. ومن منبر اكسبريس اف ام نطلب من المكتب المجلس النواب من الساده النواب انه تو دبي جوان فما امكانيه انه نعديوا الاتفاقيه هذه نتاع منطقه التجاره الحره الافريقيه. ومتاكد ان اغلبيه الكتل البرلمانيه هي تو بعد الضربه اللي كليناها في دبي مارس مش توافق عليها لانه فما اجتماع مهم جدا هو مش دون مانيير فيرتويل في دبي جويي بور ميتر اون اوفر هذ زون دو ليبر ايشانج كونتيننتال اي اكسيليري لا ميزال معناتها لو كوميرس انتر افريكان. واضح. ولو انك ما جاوبتنيش على سؤالي علاش نلقى تونس في التوب 5 حسب الباقي؟ والله انا ما انا قلت لك انا بالنسبه لي انا الانتجراسيون ايكونوميك او نيفو افريكان اون ني با تري انتيغري جو نو فوا با معناتها كيفاش احنا في التوب 5.
شكرا يعطيك الصحة أنيس. دونك أنيس الجزيري أمين عام مجلس الأعمال التونسي الأفريقي. هذه كانت ديكود ليكو باش نمشيو من أفريقيا لبقية